un axe routier. C'est un axe. Une route مثلا واحد لا روت غتكون فيها 30 ولا واش كنبداو امبلونطيو لاكس توجور une route باش نخدموها كنامبلونطيو لاكس عاد كنامبلونطيو لي زاكوتمون دو بار اي دوطر ندخلو لي هذا سي ان بوين دو ديبار دو كوردوني. الوغ المره اللي فاتت كان عندنا واحد اون سيزي ديناميك هنايا كانت وديزاكتيفيتها لان فيها دي زيرور معرفتش منين جايين هذا عاد كي انستاليتو انا دوكا 2017 الا بغيت نردها الى سيزي ديناميك فوالا هي تبدا تخرج لا سيزي ديناميك دير لي زونغل و لي ديستانس. دونك غادي نديزاكتيفيها باش ما تعطيناش دي زيرور. ما عرفتش لوريجين ديالهم. ها هو الا عطيت مثلا واحد لو بوين دو كوردوني 1 غادي يتكولا في واحد لو بوين دو كوردوني 2 ملي غادي نمشي ما غاديش نلقى هذا عنده 1 هذا عنده 3 دونك يجينير دي زيرور ولكن بلا سيزي ديريكت il ne génère pas d'erreur. نديزاكتيفي لا سيزي ديناميك الا ما لقيتوهاش ولا اكتيفي بار ايسي سيزي ديناميك الا كوشيتها غادي تمشي ما تبقاش تبان هنايا سيزي ديناميك. ولا بغيت ناكتيفيها ولا نديزاكتيفيها جو في ديزاكتيفي لا سيزي ديناميك. دابا ما غاديش يعطي اون ايرور 1,1 2,2 2,2 1,1. دونك كاين اون كونتراديكسيون ما بين لا سيزي ديناميك وهادي حتى لوريجين ديالها جو نو سي با. دونك ندخلو ماشي هذا ندخلو لي دوني غادي نبقاو بوين دو ديبار هادو لي كوردوني ديالو. ان بوين point de coordonnées 32 décimal 0,384. L'avantage ديال لي كوردوني ديناميك ما ديزاكتيفاش لا كوموند. رجع مثلا هاد الفيشي هذا نبقاو نرجعوا له ونكتبوه بخاطرنا ماشي بحال المره اللي فاتت كنا كنسجلوا 0,384. دونك ملي كتكون ديسيمال كندير لو بوين ولكن لا كوردوني y سندير فيرغول. كومون 32 دير لا 32 وي هنا البوين ماشي تما. فوالا نقدر نمحي نقدر نصحح غلطت في لا بوزيسيون دو بوين. فوالا alors هنايا 29.9847 et je valide. donc البوان ترسم. دونك كي ندير نبينو شفتو شويه لا كوموند بوين. دونك فورما ستيل دو بوين داير عقلي عليها. دونك باش نبين لو بوين اي نوع ديال لو بوين ستيل دو بوين نختار النوع اللي بغيت. كل واحد كيدير مثلا كيديروا لي ريغار كاين اللي كيديروه جينيرالمون بور امبلونتي دو بوين كنستعملو هادي.
هذا لو بوان اللي دخلناه دروك ندخلو ان اوتر بوان. هاد لو بوان اللي هو لو سونتر. دونك هاد الارك المعطيات ديالو 3 دوني. بنتي حيد داك البورطابل. دونك هنا 3 دوني لو سونتر un point de départ un angle. On a 3 données. Donc, je vais matérialiser le centre. 32, 03, 84. Donc, les commandes les centres, les commandes point 32, 03, 84, virgule 776. عاود درنا ديك point 1977. 1977. Point. Et on valide. من بعد غادي نوريكم لي كوردوني تبقاو تدخلوهم بان فيشي اكسل. دخل شحال ما بغيت. Donc ça va. Dessiner l'arc. C'est l'arc. بغيت نمشي بهادي. C'est la méthode centre point de départ angle. centre départ angle. بغيت نمشي بهادي بغيت نمشي بديك لا ديسكسيون. السونتر كيقول لي وري لي لو سونتر ها هو. Le point de départ هو. راني في لو سونس كونترير دي زيغوي ديال المونطرون. كيفاش؟ دونك 33 26. 33 26. ولكن كنمشيت معاه بلا ديسكسيون. في هاد الحالة غادي نقول له ارك ولا غادي نقول له شحال غدير لو سونتر. يسولني يقول عطيني لو بوين دو ديبار نقول له ها هو. من بعد يقول عطيني اللي عندك من هاد الثلاثة هادو نقول له عندي لونغل 33.26. دونك اختاروا لا ميثود اللي بغيتو تمشيو بها. هادي ما كانتش في لوتوكاد القديم ما كانتش هاد لي زوبسيون ما كانوش واخا الارك اللي موراه. دونك إلي ماتيرياليزي تا هو كاركتيريزي عندي. لو بوين دو ديبار عندي هو لو بوين فينال ديال هذا. هنايا كاين une ligne de longueur 569. Donc عندي le point final il est matérialisé les coordonnées polaires ديالو. عندي angle distance ندخلهم ديريكت وعندي لو رايون. صافي عندي ثلاثة ديال لي دوني point de départ le point final et le rayon. Donc la commande arc قال لي عطيني لو بوين دو ديبار نقول له ها هو. دونك غادي نعطيه لو بوين فينال. نتوندرو لو بوين فينال. لو بوين فينال غادي نعطيه له بلي كوردوني بولار. هذا غادي نقول له يجي هنا. هاد لو ريبير كنقولها له بأروباس. اجي هنايا وراها نعطيه لا ديستانس. كنتو كاع حاضرين المره اللي فاتت ياك. مكنتش حاضر. دونك غادي نابليكيو دوك لي كوردوني بولار في حاجه اخرى في واحد لو ديسان. دونك 10 لا لونغور هي 569 569 يقدر. إلا كان ان فيشي موديفيابل تقدر دير كوبي كولي. بالاكسل تقدر ديرها بي دي اف ما نعرف. ماشي فيرغول دابا لي كوردوني بولار انفيريور
هذه كنعطيوها هي لا ديستانس انفيريور على لونغل انفيريور الرمز ديالها 10.21 10.21 واش تبقى لي نعطي تاتو دو دوني لحد الآن لو rayon 727 45 87 non shadow dessin نعاود نسمى البوست هذا سي علاش معطاناش خصنا نديرو موان دونك لان لا القرا غادي هكذا خصنا نديرو موان هاد لو رايون ماشي بليس خصنا نديرو موان لو سونس راه غادي هكذا وي غادي نعاود نرسم ديك لا لين اون فا دوني لو 569 دونك لا كوموند لين اون ماسك 569 بوان 70 67 inférieur 10.21 فوالا دونك لا كنقول له يقول لي لو بوين دو ديبار هذا ماشي هذا ها هو لو بوين دو ديبار لو بوين فينال هذا دابا عاد ما غاديش نديرو الموان وي ماشي نديرو الموان دابا لو رايون شحال 727 87 هذا غادي ندير لي كوردوني ديال لو بوين فينال وندير الرايون وندير لو بوين دو ديبار donc je peux dessiner l'arc un point ندخل لي كوردوني ديالو 1955 27 66 غاديش تبقاو تدخلوا لي كوردونيت يكونوا دي فيشي غادي تعلموها مع الكوفاديس فيشي بري ا ليوتيليزاسيون ستاتير كيتسجلوا مثلا لا ستاسيون توتال كتسجل ان فيشي يقراه كيخرج كاع لي بوين غير كنتعلموا لو لوجيسيال وصافي 475 61 55 51 شحال 61 55 alors ولكن دابا سي لو سونس بوزيتيف donc le point de départ on dit le point final on dit le rayon 12 24 07 97 voilà je donc il a maîtrisé on peut dessiner n'importe quel